بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء تخرج من تشاء تذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار تولج النهار في الليل تخرج الحي من الحية من الميت تخرج الميت من الحي ترزق من تشاء بغير حساب قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء تخرج من تشاء تذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار تولج النهار في الليل تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير হিসাব। চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করে দিবেন দয়া করে।